أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. نعرة تكبير، نعرة رسالة. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. ما
وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ولكن رسول سبحان الله سبحان الله ولكن سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا أيها الذين آمنوا سبحان الله اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
हाथ मथे करे जा सुभान अल्लाह والذي يصلي عليه سبحان الله والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين سبحان الله سبحان الله وكان بالمؤمنين سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله تحيتهم يوم يلقونه سبحان الله سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما سبحان الله ما شاء الله يا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ پہلے آسان کے تلاوت میں تے بدائے آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے کوئی شان پر اکرے قاری صاحب معراج بدائے تمام خوش نصیب آئے پر اکرے قاری صاحب اساں قرآن مجا مغفرت بدائے سبحان الله اور یہ نبی سے جو شان بدائے سبحان الله تو صرف آخری نبی تو آسان ہے سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله سبحان الله يا سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا
असांजो नबी क़यामत जे ॾींहुं तव्हां असांखे जन्नत जी ख़ुशख़बरी وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا أيها الناس إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. وبشر المؤمنين. سبحان الله. मोमिननि जे लाइ ख़ुशख़बरी आहे तव्हां असांजो नबी. सुभान अल्लाह. वबशर المؤمنين. وبشر المؤمنين. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. وتوكل على وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. नारे तकबीर. नारे रिसाला. يا رسول الله. नारे रिसाला. وتوكل على سبحان الله. سبحان الله. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله.
بسم الله تصبر قيد يا الله سبحان الله والنجم إذا ما ضل صاحبكم وما إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق إن هو إلا يوحى علمه شديد القوى فاستوى وهو بالأفق الأعلى فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. سبحان الله سبحان الله إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى سبحان الله علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين ما شاء الله. فأوحى إلى عبده ما أوحى إن هو إلا
علمه شديد القوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى ما كان الفؤاد أفتمارونه على ما يرى سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة سبحان الله سكرة المنتهى على ذكر سبحان الله ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى جنة المأوى سبحان الله ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة يغشى السدرة ما يغشى ما البصر وما طغى سبحان الله تفضل يا شيخ سبحان الله سبحان الله اللهم زد فزد سبحان الله نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى سبحان الله سبحان الله عندها جنة المأوى سبحان الله ولقد سبحان الله ما شاء الله سبحان الله ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى سبحان الله يغشى السدرة ما
माशाअल्लाह तव्हांखे बि मज़ो आयो हूंदो